أنت، نعم أنت، وأنت أيضا أنت. أنت تستحق علاقة مع الطرف الآخر تسمح لك أن تنام بهدوء. أنت تستحق شخص ما تبقى قلقان معه من شكلك أو خجلان من أهلك أو لبسك أو ثقافتك أو حتى جهلك. أنت تستحق شخص ما تخاف إنه يفهمك غلط، ولما تغلط يلاقي لك العذر وما ياخده حجة ليهاجمك أو يذلك. أنت تستحق علاقة مع شخص ما تخافت فيه وإنت خايف إنك تخسره أو تخسر نفسك كرمال. أنت تستحق علاقة مريحة بدون حيرة ولا أسئلة، لأنك متأكد إنك اختياره الوحيد والأبدي مهما كانت الظروف. أنت تستحق، فكافح من أجل حقك.